من رخصتك؟ تفضل. شنو ايش قلت؟ قلت بنية تلعب سكيت. ليش شنو الرياضة شنو صارت مال بنات؟ بس لو مال ولد؟ بس للولد. بس للولد يعني الرياضة؟ خاصة السكيت. السكيت خاصة؟ يعني بكيفك انت؟ ترى هذا الحكي مو موجود حبيبي. الرياضة ثقافة، حب، طاعة، احترام، ما لها عمر ولا بنات ولا ولد. زينب تدرين هذا ايش راد له؟ هذا راد يفتح عقله لان عقله محجر. يلا يا مغث يا لوب يمشي.